يا مساء الانوار، يا مساء الخيرات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه المبرجه على طريقتي، راح تجي واحد البنه روعه وتجي هشيشه وتقعد المدة اطول كما طلبتوا مني الوصفة. هاني جيتكم بيها، ان شاء الله نلقى منكم الدعم والتفاعل. وراح نقول لكم بلي راني نحط لكم des recettes في الانستغرام والفيسبوك، اللي مش ابونيتني اللي هو الانستغرام تاعي الشيف ماريا تايب 03. Bon، شوفوا البنات، راح نقسم معكم حبه. شوفوا كيفاش دايرة، كيفاش تجي طرية، الله الله، وتجي بنه روعه. كيما قلت لكم، هذا الصيف هذا وش يوالم مع قهوة حليب صباح. راح نحط لكم الوصفة بالتفصيل. راح نحتاج 3 كيلات نتاع السميد يكون نوعية متوسطه، وراح ندير 3 كيسان نتاع الفارينه، شوية نتاع السكر وشوية تاع الملح. نخلطوا هذا المكونات مليح مع بعضهم. راح نجيب هذا ال bol اللي هو يرفد 350 مليلتر، ندير فيه سمن ذايب ونكملو بالزيت، نبسس مليح مليح. المكون الاساسي هنا هو البيكربونات، راح ندير حوالي ملعقة صغيرة، وخميره الحلويات وملعقه نتاع عسل، راح تخليه واحد الطراوه وهذاك التحمار الله الله في المثقبه نتاعنا. ال bol اللي درت فيه راح ندير فيه الماء وشوية نتاع المزهر ونبدا نلم، ما نعجنش البنات، لمو فقط. كما راكم تشوفوا العجينة راهي طرية. هنايا راح نجيب في ال potager نتاعي ولا على السطح، راح نحلها، نفرش اولا ورق الشفاف، لازم ضروري باش العجينة نتاعكم ما تلصق لكمش وطوعكم في الحل. نحلها بهذا الشكل ونجيب الغرس نتاعي، تحبوا تشروه وتزيدوا تنقوه ولا تحبوا ديروا تمر نتاع القرص. كما راكم تشوفوا راني ندير فيها على الوجه نتاعها، يعني نقلبها على الوجه ونطيبها، راح تطيب لكم محمرة. هذا الطابع راح يساعدكم زين زين اذا لقيتوه متوفر اكيد. وهكذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله كنا خفاف ظريفة عليكم. نقول لكم سلام.